السلام عليكم. المقاول قال لك هرس دق دق في الثمن. جيب لكم شقه في مدينة الدار البيضاء فيها 76 متر وغير ب 45 مليون. كنتي مهتم باغي تشري هاد الشقة، خليك معايا حتى الاخر ديال الفيديو باش تشوف الفصاله ديال الشقة كيفاش دايرة، ونعطيك عليها جميع المعلومات، ونعطيك حتى الموقع فين جات في مدينة الدار البيضاء. شفنا الصالون، شوف مقاول معروف بال finition، صباغه الخيال، القفص، LED. شوفوا معايا الكوزينة شحال كبيرة، مازال الكوزينة ما كملاش في البلاكارات، مازال عاد تكمل في البلاكارات ديالها ويركب الفران، la hotte، lavabo. شوف مقاول كيعطيكم كوزينه واعرة، تيترات موجودين. عجباتك الشقة تواصل معايا دابا باش تجي تشوفها مباشرة. عجباتك نحدد موعد باش نشوف في اقرب وقت عند الموثق باش نبداو في الاجراءات. بالنسبة للشقه كتوفر على شروط دعم 7، الموقع مدينة الدار البيضاء في التجزئات الابرار. بالنسبة للاخوان والاخوات اللي اول مرة كيسمعوا بالتجزئات الابرار، التجزئة فيها غير بني جديد، جات قريبه من شارع عبد القادر الصحراوي، قريبه لحي الصناعي تشارك، قريبه l'autoroute ديال الفضل. شوفوا معايا التواسع، شوفوا معايا الطيراس شحال كبير، la cour. الثمن ديال 52 مليون بعد الدعم، كتخلصوا نتوما فقط 45 مليون. شقه في الطابق الاول، ومازال عندنا الطابق الثاني والثالث والرابع، كل طابق والثمن ديالها. المزيد من المعلومات عن طريق واتساب. مرحبا بك. وبالنسبة للناس اللي باغيين شقه في الطابق الاول يكون الثمن ديالها ناقص شوية، عندي لكم شقه في الطابق الاول ولكن ما فيهاش la cour، فيها صالون، كوزينه، جوج ديال الغرف، douche، toilette. خليكم معايا تشوفوا الفصاله ديالها كيفاش دايرة. هي فيها ثمن جد مناسب الاخوان، 48 مليون وفيها شروط دعم 7. هاد الشقة في الطابق الاول كتخلصوا نتوما فقط ب 41 مليون. اثمنه جد مناسبة اخوان اللي كنجيب لكم. علاش؟ الهوته هي اللي كتباع، غتجيب الثمن ديال السوق ما غاديش تبيع. بالنسبة لينا حنا كوسطاء خصنا نجيبوا الهوته باش نبيعوا. المهم كنتي مهتم بتشري شقه في مدينة الدار البيضاء بثمن جد مناسب، ما عليك الا دير متابعه باش دائما يبقى يوصلك الجديد. راه مرة مرة كطيح الهوته، وهادو تما راه الثمن ديالهم هوته. في السكن المتوسط. هذه حتى هي في نفس الموقع تجزئات الابرار اللي جات قريبه للشارع عبد القادر الصحراوي، قريبه للحي الصناعي تشارك. عندي شقق البيع هنا في اناسي في السكن الاقتصادي، عندي شقه في الطابق الثاني في اقامه باب اناسي قريبه للطرام. اللي بغى الفيديو ديالها مرحبا، الثمن ديالها 34 مليون. هاد الشقة ديال باب اناسي. عندي شقه اخرى للبيع في نجمه سيدي مومن الطابق الثالث، الثمن ديالها 36 مليون ومصلوحه مزيان. ولكن هاد الشقة اللي غادي تشاهدوا معايا دابا فيها الثمن مناسب الاخوان. شوفوا معايا ال finition ديالها كيفاش دايرة، هي في نفس تجزئات الابرار قرب الحي الصناعي التشارك. شوفي معايا مدام كوزينه ديالك تبارك الله كيفاش دايرة، شحال كبيرة، البلاكارات الفوق والتحت. شوفي هاد الشقة كاملة بهاد ال finition، بهاد الفصاله الزوينة ديالها، فيها صالون، كوزينه، جوج الغرف، douche، toilette. خليكم معايا تشوفوا ال douche toilette كيفاش داير. في ال immeuble فيه 8 ديال الشقق، جوج شقق في الطابق، ما كاين سكان بزاف، وعاد خلص هاد الشقة فقط ب 36 مليون. هاد الشقة عاد خلصها فقط ب 36 مليون. 36 مليون غادي تشري لك في مدينة الدار البيضاء الشقة في السكن الاقتصادي. ولكن ما حدك متابعني انايا وجيتي عندي انايا، غنعطيك الشقة في الحقيقة بحال هادي، بحال هادي، هادي، هادي ماشي بحالها، وغتاخذ هادي ب 36 مليون. كدير 43 مليون وفيها شروط دعم 7، كتخلصها ب 36 مليون. اثمنه جد مناسبة الاخوان. شوف انت قلت لك تشري دار بثمن مناسب، دير اشترك في القناة، اشترك في القناة وفعل الجرس، وغيبقى يطلع لك دائما الجديد، وغادي تاخذ الدار ديالك ان شاء الله الا كنتي باش تشري في اقرب وقت الا تابعتيني. المهم اللي مهتم بشي شقه من هاد الشقق ما عليه الا يتواصل معايا في واتساب باش نحددوا الموعد وتجيو تشوفوا الشقة ديالكم مباشرة. ومطلوب اصحاب الكاش فقط، اللي غيخلص كاش، اللي غيدير كريدي من البنك لا. المقاولين كينقصوا في الثمن ولكن كيبغيو اللي فلوسهم موجودة. هاد الشقة اللي كتشاهدوا معايا دابا هذه جات كتواجد في الطابق الثالث يا اخوان.